تقاتل، مازال باغي توصل. تقدر تلف عليك الطريق ولا الهدف ديالك ما يبقاش واضح، ولكن ما تنساش راك ما بديتي حتى كان عندك امل انك غادي تحققه. الظروف تقدر ما تساعدكش، فلوس، الناس اللي دارين بيك وهضرتهم، الكسل، الامكانيات، الماضي ديالك، وكل شيء يقدر يبان لك ضدك. ولكن انا متاكد ان ايمانك بربك كبر من هاد الشيء كامل. فالله تعالى ما جرع داك الطموح في نفسك حتى عرف انك قادر تجاوز كاع الصعوبات اللي تقدر توقف في طريقك. ما تنساش، لا يكلف الله نفسا الا وسعها. فراه بشوية الخدمة والاجتهاد راه قادر توصل صاحبي. تعقل فاش كنتي صغير وكنتي ما قادش تمشى، كان كيبان لك مستحيل ياك، وفاش بديتي اول خطوة غالبا غتكون تحتي وبكيتي، ومن بعد عاودتي حاولتي وزدتي على خطوة جوج خطوات وتحتي، وبقيتي هكا كتمشى وتطيح وتمشى وتطيح حتى وليتي انت دابا كتجري كاع. انا متاكد كون رجعنا لديك الوقيته بهاد العقلية تاع دابا، شحال من واحد ما عمرو غيقدر يتمشى، حيت على عكس فاش كنا صغار عقلنا والنفسية ديالنا كانوا باقي جداد. اما دابا كنفكروا غير في المشاكل والصعوبات اللي كنواجهوهم، وكنساو علاش بدينا اصلا والحلاوه اللي غنحسوا بها فاش غنوصلوا. فعافاك دير reset لعقلك ورجعوا الاعدادات الاولية ديالو. انا متاكد انه غتبدل النظرة ديالك لبزاف د الحوايج. كان معكم خوكم، وما تنساوش في الحياة خاصك تكون tricky. السلام عليكم.